العمر إلك يا نور العين، شد حيلك، كمل شجاع. تبع الكهرباء. هذا المطعم بيعمل اكل شامي بحت. روي بس صار جاهزة شجاع، يلا. تمام شيف، تمام. شرك. نحن وصلنا، انت وين؟ إيه، بدل ما نوصل على اوروبا. والله مل قلبي من هالدباجة، نحن مو دواب لحتى نشتغل باكلنا وشربنا. واحد. شو انا جبار على كفالتي. ومين هذا المهرب؟ ما بعرف، هو جبار متفق معه. صاير معك شيء بالسفرة يعني؟ جبار صار تحت المي وانا ما بعرف، هيك نفد شغل الله. ما بيعملها، انتوا ابصر شو عاملين فيه. وهلا هدول شو هدول؟ شو الترتيب؟ ما في حدا غيري بيزبط مع الجبار. مطبخ المدينة على MBC دراما. رمضان يجمعنا.